السلام عليكم اعزائي المشاهدين. من امبارح الصبح وكل الجرايد والقنوات الاخباريه عماله تتكلم عن موضوع واحد بس، هو ان الملكه اليزابيث في حاله خطيره وتحت رعايه الاطباء، لحد ما جه الليل وتم الاعلان رسميا عن وفاه الملكه اليزابيث الكسندرا ماري عن عمر يناهز ال 96 سنه بعد 70 سنه و214 يوم من توليها للحكم، عشان تبقى بالطريقه دي صاحبه اطول فتره حكم لبريطانيا في كل تاريخها. السؤال دلوقتي بقى، ايه اللي هيحصل لبريطانيا والعالم كله بعد ما الملكه ماتت؟ وايه هي عمليه سقط جسر لندن؟ ده اللي انا جاي احكيه لك النهارده. فطبعا ما تنساش اللايك والاشتراك وانك تشارك الفيديو مع اصحابك عشان نجيب مشاهدات ومشتركين القناه الغلبانه دي. ومن غير ما اطول عليك خلينا نكتشف مع بعض العالم ده رايح لفين بالظبط. الملكة إليزابيث من مواليد سنة 1926، يعني من أيام هتلر وستالين وموسوليني، لأنها فعليا عاصرت الحرب العالمية الثانية. المهم يا سيدي إن محدش كان يتوقع أبدا إن الملكة إليزابيث هتتولى عرش بريطانيا في يوم من الأيام، وده بسبب إنها كانت الثالثة في ترتيب الحكم. فإيه السيناريو اللي ممكن يحصل ويخلي حاجة زي كده تتحقق؟ مفيش، أو على الأقل ده اللي الناس كانوا فاكرينه، لأن عم إليزابيث واللي هو الملك إدوارد الثامن وقع في غرام السيدة واليس سيمبسون. هتقولي طيب وفين المشكلة؟ هقول لك إن واليس كانت مطلقة، ففكرة ان الملك بريطانيا يتجوز واحدة مطلقة ومش مرة لا مرتين ما كانتش حاجة ممكن كنيسة انجلترا تقبلها. فعشان يتجنب كل المشاكل اللي ممكن تحصل قام تنازل عن الحكم لاخوه جورج السادس، او خلينا نقول الملك جورج السادس. واللي لازم اقوله لك هنا انه بعد تنازله عن الحكم بفترة طلقها هو كمان، بس ده مش موضوعنا. المهم يا سيدي بعد ما تولى الملك جورج الحكم بقت إليزابيث اقرب لانها تكون الملكة، لانها بقت خلاص هي ولية العهد. وان كان الظاهر من كلام مدرب الفروسية الخاص بيها في طفولتها ان طموحها كان انها تبقى في المستقبل سيده ريفيه عندها احصنه وكلاب كتير، بس ربك امر ان الاقدار تترتب عشان تبقى في المكانه دي. وبحلول سنه 1952 ومع وفاه الملك جورج ابو الملكه اليزابيث تم تنصيب اليزابيث الثانيه رسميا كملكه بريطانيا. ومش كده بس، خليني اوضح لك ان بريطانيا وقتها ما كانتش مسيطره على الاراضي البريطانيه بس، دي كانت كمان مسيطره على 7 دول، واللي وصلوا بعدين ل 16 دولة من ضمنهم المملكة المتحدة. والدول دي هي كندا واستراليا ونيوزيلندا وجامايكا وبربادوس وباهاماس وغرينادا وبابوا وغينيا الجديدة وجزر سليمان وتوفالو سانت لوسيا سانت فينسنت والجرينادين وبليز وانتيغوا وبربودا وسانت كيتس ونيفيس. واتمنى الصراحة اني اكون نطقت اسمهم صح. ده غير 38 دولة يقعوا تحت حكم بريطانيا برضو، بس زي ما تقول كده بشكل رمزي. ففي المجموع هم على بعضهم 54 دولة واللي بيسموا الكومنولث. وبعيدا عن النفوذ والمكانه اللي بيحصل عليها اللي بياخد كرسي الملك في بريطانيا، ففي طقس مقدس جدا خاص بالكرسي ده واللي هو مراسم الجنازه، واللي بتحصل فور وفاه الملك. ودي مش حاجه جديده، لا دي حاجه كده بيعملوها من فتره طويله. انت بتتكلم عن موضوع من ايام الملكه فيكتوريا اللي اصلا ماتت في سنه 1901، واللي بيقال انها كانت بتخطط الموضوع ده من حوالي 26 سنه قبلها. فالموضوع قديم قوي. يعني عندك مثلا رمز وفاه الملك جورج السادس كان عباره هايد بارك كورنر، الملكة الأم كانت عبارتها عملية جسر تاي. وبالنسبة للملكة إليزابيث زي ما قلنا فكانت عبارتها هي جسر لندن أو سقط جسر لندن. بس مع ده كله مع التجهيزات اللي بيعملوها من فترة لوفاة الملكة، يظل حدث وفاة الملكة إليزابيث ليه واقع جديد، مع أن سبق جنازات ببروتوكولات مشابهة. إلا أن الملكة إليزابيث وبشكل استثنائي في فترة حكمها الطويلة هي بالنسبة للجيل ده وكل الأجيال المعاصرة في بريطانيا والعالم كله تعتبر الملكة البريطانية الوحيدة اللي عصروها في حياتهم. فالموضوع ليه واقع جديد جدا عليهم، والموضوع بيكون ظاهر جدا للعلن. وخليني اقول لك الموضوع بيبدا ازاي وبيتقسم على كام مرحله. الموضوع بيكون مترتب على 12 يوم اللي هي مده الجنازه. اول حاجه هتحصل او خلينا نقول دلوقتي انها حصلت فعلا، هو انه هيتم التواصل مع السكرتير الخاص بالملكه واللي هو كريستوفر جيدت. ما اعرفش ازاي بيتنطق الصراحه، بس هو ده اول شخص هيعرف المعلومه دي. والموضوع هيوصل له لو ما كانش حاضر عن طريق خط مؤمن وغير قابل للتجسس، وهيتم اعلامه جمله سقط جسر لندن. وبعدين بقى هيتم اعلام رئيس الوزراء، وبالتدريج هيتم اعلام دول الكومنولث ال 54 بالخبر. بعدها هيتبعت الخبر لكافه وسائل الاعلام العالميه مضمونها ان ملكه بريطانيا ماتت، وهيطلع راجل لابس هدوم الحداد من بوابه قصر باكنغهام في لندن، وهيعلق اشعار مطبوع على ملصق حوف سوداء على البوابه الرئيسيه للقصر. في نفس الوقت الموقع الالكتروني الخاص بالقصر هيتحول للون الاسود مع صوره للملكه اليزابيث، وتقدر تتاكد الموضوع ده بنفسك لو حبيت تدخل على الموقع. غير ان المحطات الاذاعيه هتذيع اغاني حزينه لفتره من الوقت. والكلام ده قاله احد المنتجين في BBC انه لو في يوم فتحت الاذاعه وسمعت واحده من الاغاني الحزينه فعلى طول افتح التلفزيون على القنوات الاخباريه، لان اكيد في مصيبه هتكون حاصله ساعتها. وبالنسبه للقنوات والبرامج التلفزيونيه فهيتم دمجهم كلهم في بث واحد، وهيكونوا كل المذيعين لابسين ملابس سوداء كنوع من انواع الحداد.
وهيتم فورا تنصيب الامير تشارلز اللي كان في منصب ولي العهد لفتره طويله كمالك بريطانيا الجديد. وبالنسبه لتنكيس العلم فالعلم مش هيتنكس غير بس في اول يوم من الجنازه قبل ما يتم اغلاق قصر باكنغهام عشان يتجهز ويتنظف لبقيه مراسم الجنازه، ويتم اعلان الامير تشارلز كملك بريطانيا الجديد. ويبدا الملك رحلته لاجزاء المملكه المتحده الاربعه واللي بيضموا انجلترا، اسكتلندا، ويلز، وايرلندا الشماليه. واماكن التوقف في كل واحده هتكون في ادنبرا، بلفاست، وكارديف عشان يقابل رؤساء الوزاره كاعلان عن توليه الحكم، وانهم يعني موالين ليه في رحلته المستقبليه في قياده هذا البلد. وبعد ما يخلص الملك رحلته بيكون جثمان الملكه في طريقه للقصر، واول ما يوصل ساعد بيج بن بترن وبيتم وضع جثمان في غرفه العرش في قصر باكنغهام، وبيكون معاها 4 من الحرس الملكي مع قبعات سوداء معموله من فرو الدببه وبنادق موجهه ناحيه الارض. ويفضل جسدها موجود هناك لمدة 4 أيام بحسب المصادر. وهيوضع مع جثمانها التاج الملكي والصولجان والكرة الذهبية اللي عليها صليب، واللي معرفش ايه اسمها الصراحة، بس المهم ان الكرة دي هي الرمز اللي بيثبت ان الملكة كانت في فترة حكمها هي الرئيسة الفعلية للكنيسة البروتستانتية، وبيسمح لعوام الناس انهم يجوا عشان يأدوا واجب العزاء لمدة 23 ساعة في اليوم الواحد. ده كله بيحصل في اول 8 ايام، وفي اليوم التاسع بيتم تنظيف ال3 قطع اللي بيكونوا مع الملكة في قاعة العرش اللي هم التاج والصولجان والكرة الذهبية عشان الملك الجديد يستلمهم. ويسمح بالتغطية الإعلامية لكل حاجة ما عدا العائلة الملكية. وبعدها بيتنقل الجثمان عشان يروح المكان المفروض انه يدفن فيه، واللي هو في كنيسة الملك جورج السادس التذكارية في وينسور او ساندرينغهام او حتى بالمورا في اسكتلندا، الله اعلم، لان ده لحد تصوير الفيديو ما تمش تحديده لسه. وبعد ما تنتهي فترة الجنازة ويعدي ال 12 يوم دول، الملك تشارلز هيبدأ رحلته الى دول الكومنولث عشان يعني للعالم ان حقبة الملك تشارلز بدأت. وهيكون في شوية تغييرات هتحصل، منها تغيير شكل العملة اللي بتحتوي على صورة الملكة، وتغيير النشيد الوطني، او خلينا نقول تغيير العبارة اللي في النشيد من حمل اله الملكة لحمل اله الملك. ويحصل برضه تغييرات في جوازات السفر البريطانية عشان يتم تحديثها باسم الملك تشارلز، زي ما يحصل برضه في الطوابع اللي هتكون بتحمل صورته بدل صورة الملكة، زي ما يتم تغيير اي حاجة بتحمل اي دلالة على الملكة الراحلة زي شعارات الشرطة والجيش على سبيل المثال. ده غير ان اسواق الاسهم والمصارف هيتقفلوا لمدة غير محددة، وده هيكلف الاقتصاد البريطاني المليارات من الخسائر. وهيضاف يوم تعيين الملكة ويوم وفاتها كاجازة رسمية في المملكة، الحاجة اللي برضه هتأثر من الناحية الاقتصادية بانخفاض اجمالي الناتج المحلي البريطاني. انا بكلمك هنا عن خسائر تقدر ب 1.2 الى 6 مليار يورو، واللي هو رقم مش هين ابدا. وهي دي التغييرات اللي هتحصل على الصعيد البريطاني فقط، يعني دي كلها حاجات هتحصل محليا، احنا لسه ما تكلمناش عن اللي هيحصل عالميا، لان اللي هيحصل عزيزي المشاهد مش معروف، وده بسبب ان في احتمالات لا متناهيه ان جزء مش هين من دول الكومنولث هيخرجوا عن الملكيه البريطانيه، بسبب ان اخر حاجه كانت بتربطهم وتخليهم لسه مستمرين تحتها هو وجود الملكه اليزابيث في الحكم. وده معناه انهم هياخدوا نفس الطريق اللي خدته الولايات المتحده الامريكيه في سنه 1776 لما اعلنت استقلالها عن المملكه المتحده. واللي هيشجعهم على الموضوع ده كذا نقطه، اهمهم ان بريطانيا ما بقتش قويه زي الاول، زي ما تقول كده انها ما بقتش المملكه اللي فازت في الحرب العالميه الثانيه، واتنين ان المستقبل مبهم جدا بالنسبه ليهم. وده مش حاجه جديده، الموضوع ده بدا من ساعه ما بريطانيا انفصلت عن الاتحاد الاوروبي، وزاد اكتر بعد ما انتهى الحكم الملك الجديد واللي هو الملك تشارلز. والدول اللي انا بكلمك عنها دي مش هينه، انا بكلمك عن بلاد بمساحات ضخمه وقوه هائله زي استراليا مثلا، فما اعرفش بصراحه الايام الجايه هيكون شكلها ازاي، فربك يحفظنا ويسترها علينا. المفروض اختم الحلقه بسؤال، بس ما اعرفش ايه السؤال المفروض يطرح في الحلقه دي، بس لو عندك تعليق ما تنساش تكتبه لي تحت، مش كل يوم في ملكه بتموت. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تشاركه مع اصحابك عشان يعرفوا تبعيات الحادثه دي، واكيد لو مش مشترك في القناه تشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان اول ما انزل فيديو جديد يوصلك اشعار بيه. وزي ما بنختم كل مره، كان معكم انس عبد الفتاح، اشوفكم الفيديو الجاي، السلام عليكم.